بس بالراحه، بس لو حصل حاجه تجري. ازيكم يا جدعان؟ دلوقتي انا جيت انا واحمد معايا، هو طبعا لقيته في الشارع وكده فقلت ان انا اجيبه، فاهم قصدي؟ فقصدي من الكلام ان احنا قلنا نيجي الجو ماشي، لان انا مش عارف البيت ريحته وحشه اكتر من الاول، فانا خايف الصراحه. فالمهم اتعاقدوا معايا، يلا انا واحمد اهوت. طبعا احمد لقيته في الشارع فهو كان خايف الصراحه، كان خايف. بس حد يبقى معايا بيسليني اكتر، مش من ناحيه الخوف، من ناحيه ان انا ايه، اكون بقى معاه حد، حتى يحصل لي حاجه هو يجري يعرف يبلغ عني او كده، فاهم قصدي؟ لحد يجي يلحقني. لكن انا لوحدي ببقى خايف اكتر، لان لو وصل لحد حصل لي حاجه انا ما حدش يعرف يوصل لي. فصار لوحدي طبعا ماسك التليفون بايديا، فتعالوا معايا خدته في المكان، وهو كمان اعرفه على المكان ان هو اصلا ما يعرفش حاجه. بص شايف الكلام اللي هناك جوه؟ شايفه؟ بس الكلمه دي ده دم، ده دم ده. فطبعا انت لازم، بص الرسمه دي ودي بقى عناكب. انت خايف بامانه، لا ما تخافش، انا معاك، ما تخافش. لو حصل اي حاجه اجري ماشي وروح قول لاي حد الحق محمد، بس الحق يعني الحق، اللي هو بس حد يجي يلحقنا، فاهم قصدي؟ طبعا المكان دوت اللي هو كان فيه بيقف فيه ماشي، طبعا احنا مبقاش في حد دوت الحمد لله يعني. فالمهم يعني اللي هو واقف هو معايا، هو طبعا احمد طبعا راجل هو مش هيخاف. فالمهم يعني الكلام ده هو الهلب دي وكده والعصايه والحاجات ديت، فده كله طبعا ايه بيخوف. بس احنا نفضل واقفين شويه كده يا احمد، نفضل واقفين شويه ايه لو حاجه حصلت او كده، فاهم قصدي؟ يعني نفضل واقفين بس لو 5 دقايق كده، لو مفيش حاجه نمشي. دلوقتي يا احمد احنا بقالنا حوالي 3 دقايق يعني الكاميرا بتسجل اهو بقالها 5 دقايق، قول مثلا دقيقتين لما اتكلمنا فيهم، يعني 3 دقايق مفيش حاجه ظهرت ولا اي حاجه. فالمهم احنا مش عارفين نعمل ايه، فطبعا هنمشي ماشي وهنعمل ايه، بس هنتشيك يعني مثلا هنتشيك على حاجه قبل ما نمشي، فاهمني؟ هنخش نشوف، روح كده شوف انا واقف لك عادي يعني، بس دي يا جدعان ايه الحاجات لسه موجوده مكانها، روح شوف انا واقف ما تخافش. تعالى هو ايه ده؟ ايه ده يا جدعان؟ هتعمل كده ليه؟ تعالى انا تضربك، تعالى انت هنا. ايه ده يا جدعان؟ ايه ده يا جدعان؟ يلا على رجلي، تعالى ما تخافش، خليك ورايا. يا مولاك اجري يا جدعان، ده بتقرب مننا يا جدعان. طب انت عايز ايه؟ طب انت مين طيب؟ خليك انت واقف فين؟ طب انت عايز ايه طيب؟ طب بتعمل كده ليه؟ بتعمل كده ليه طيب؟ انت عايز ايه؟ بتعمل كده ليه طيب؟ تعالى احنا هنا. بس خليك واقف على الباب، عشان امك تجري. لو حصل لي اي حاجه روح بلغ اي حد خليه يلحقني. طب انت عايز ايه طيب؟ هي جت منين دي طيب؟ طب انت عايز ايه طيب؟ انت جيتي منين؟ طب انت عايز ايه طيب؟ ايه اللي يرضيك؟ طب انت عايزه ايه؟ انت جيت منين انت؟ يخرب بيت اللي بيه، انا كل ما اخد حاجه الاقي حاجه تانيه يا جدعان. ايه ده يا جدعان؟ انت بتعمل كده ليه؟ طب انت عايزه ايه طيب؟ عايزه ايه طيب؟ طب ايه اللي يرضيك؟ يا جدعان انا مش عارف اعمل ايه. طب انت عايز ايه طيب؟ ايه اللي يرضيك طيب؟ يا جدعان انا مش عارف اعمل ايه، اقسم بالله بخاف قوي. طب انت عايز ايه طيب؟ على فكره انا اللي خليني دخلت جوه هنا كده لان انا مش خايف منها. ليه بقى؟ في سبب يا جدعان، دي واحده بترقص ماشي يا جدعان. ايه ده يا جدعان؟ طب ايه انت عايز ايه طيب؟ عايز احمد؟ عايز احمد ليه؟ تعالى احمد، تعالى ما تخافش، خش
خش ما تخافش يا عم، ما تخافش، خش بس. اقف هنا اقف هنا. اهدي بس اهدي، انا هدولك ما تخافش يا عم، اهدي ما تخافش. انا هدولك بس اهدي. انت عايزة لي طيب هتعملي فيه ايه؟ هتعملي ايه فيه طيب؟ هتأذيه؟ عايز فلوس معاكي؟ فلوس معاه؟ يا جدعان هو اصلا خايف. خايف ليه طيب؟ تعالى بس يا والله ما تخافش. اهدى بس. طب انت عايز ايه طيب؟ ينفع عجنة؟ ينفع عجنة؟ طب ينفع عجنة؟ يا ابني ما اهدى، ما تجيبش ايه؟ يا ابني اهدى. اهدى. انت عايز ايه طيب؟ تروسي؟ طب اهدي. اقول لك اهدي. انت عايز ايه؟ يا جدعان انا خايف ضربني بجد، انا خايف. طب انت عايزه ايه طيب؟ طب انت عايزه ايه؟ يا بنت ايه دي؟ انت عبيطه؟ يا جدعان اللي يعرف ده تقولها لي في الكومنتات، انا مش عارف ايه. انت عايزه انت عايزه ايه؟ طب انت عايزه ايه؟ عايزه ايه طيب؟ عايزه؟ تعالى يا احمد، تعالى خش بص. ايه طب ايه بس ايه يا ابني اهدى. طب انت عايز ايه طيب؟ انت عايز ايه طيب؟ يا جدعان انا خايف اوتلها، انا اقسم بالله خايف. تروح لها يا احمد، تروح لها بس بالراحه، بس لو حصل حاجه تجري.